ريبياتا، بريفيات. Alors اليوم راح نبريزونتيو la Renault Giva 4. تروماركي بلي الحوايج راهم les mêmes مع كي بريزونتينا une autre voiture de collection اللي راك تلقاها غير الفوق، c'est la Renault 4 chevaux. Donc هذيك parce que راهم في موقع واحد، في مضرب واحد، عند le même propriétaire. راهي مغبره شويه، راهي مرفوده، يعني ما راهيش تمشي، بصح malgré ça قلت ندير لكم عليها une petite vidéo. هاد la voiture خرجت en 1937، في 37، وخلصت en 1960. Donc هذه c'est une fin de série. كاين منهم 6 chevaux، كاين 5 chevaux، كاين 4 chevaux. هذه كبيرة على la 4 chevaux اللي شفناها la dernière fois. Donc نشوفوا باللي هاد السيارة c'est une deux portes. دوك نجو من الجنب وهذاك واش كاين متوفرة غير en deux portes. La majorité فيهم تلقاهم tôlées، donc c'est très rare تلقاها في هاد l'état وتلقاها vitrée en plus. Donc محافظ عليها كيما لازم الحال، عاود لها كامل les pièces قانون كيما يقول الحال. Voilà، donc je vous fais un tour على برا، نديكم تشوفوها من الداخل وندير لكم فيديو خفيفة برك باش ما نتقلوش عليكم. À tout de suite. Alors هاي la voiture تاعنا bicolore، donc deux couleurs. قلنا الغبرة، سمحوا لنا شويه، ça fait longtemps ما خرجتش. Longtemps ماشي معناتها 60 سنه، قد ما فيها في عمرها اكثر من 60 سنه. Donc عندنا les feux تاعنا، donc ال code وال phare تاعنا، عندنا les clignotants، عندنا le feu antibrouillard، les essuie-glaces différents على نتاع la 4 chevaux اللي شفناها المرة اللي فاتت، malgré كانوا يتخدموا en même temps، تقريبا يعني نفس الوقت، بصح هذه c'est une gamme اكبر من الاخرى، حتى ولو فيها غير la version deux portes، ما كانش اكثر من deux portes. Voilà، هام les roues تاعها، les jantes هايلين، les pneus bi-ton bleu blanc هايلين، les contours de roues en noir، الباقي كامل بالاحمر. ها السيارة تاعنا من الفوق كي تشوفها هكذا تشبه بزاف ال R4، صح؟ لو كان ما نحطوش لتحت. R4 عندها ضواوي هنا، donc هادي جايين لتحت. Donc هادي خرجت قبل la R4 بطبيعة الحال. Donc ماشي parce que فيها deux portes que ما فيهاش les sièges arrière. Donc هادي la malle تاعها وهادو les sièges arrière واسعين وكبار ولا باس بهم، même الزجاج يحبط ولا راك تشوف لهيك. Donc même الزجاج تاعنا تاع اللور يحبط. Donc نلاحظوا من الداخل le volant تاعنا 3 branches، الحالة الجيدة تاع السياره. Donc l'accélérateur، le frein et l'embrayage. شوف levier de vitesse قد منه تاع les bus. Voilà، donc نلاحظوا تقدم ملحوظ بالنسبة la gamme اللي تحتها تاع la 4 chevaux اللي قدمنا المرة اللي فاتت. Donc راك تشوف malgré في الخلف ما عندناش باب، بصح les vitres تاعها يبقاو ميكانيكيين ويحبطوا يعني. شوف كيفاش معاوده. Voilà le pare-soleil، pare-soleil من هيك. Voilà، donc voilà دوره خفيفة باش تشوفوا la Giva 4 تاع Renault، le compteur تاعنا، la boîte à gants. Voilà وشنو par contre par rapport الاخرى في la motorisation. Donc قلت لكم كاين plusieurs versions، كاين la 4 chevaux، la 5 chevaux، la 6 chevaux. الاخرى فيها غير ال 4 chevaux اللي قدمناها المرة اللي فاتت، اللي اسمها 4 chevaux. كاين اللي عيط لها 4 pattes، ça dépend كل واحد واش يعيط لها. كاين même la motte de beurre، يعني la motte de beurre تسمى parce que جاية la couleur اللي خرجت فيها في ال début جاية شغل زبدة. Bon هذه الاخرى اللي قدمناها المرة اللي فاتت اللي قلت لكم كليكيو على la vidéo تاعها. Donc c'est une 3 vitesses هذه ثاني كيما خدها. Voilà برك كبرنا في la gamme اللي تسع خير، le confort خير، et cetera. Donc voilà ريبياتا، c'était la vidéo تاعنا تاع اليوم، حاجة خفيفة برك. شفنا la Giva 4 donc تاع رونو، باللي la gamme تاعها شوية عالية على تاع la 4 chevaux اللي شفتوها الفوق، قلت لكم كليكو في بداية هاد la vidéo. Donc برك باش تكون عندكم idée على واش عندنا في الجزائر، الناس اللي يتحافظ على بعض السيارات، les antiquités، les voitures de collection، ولا عندكم البعض منهم اللي تعرفوهم ولا تاوعكم وحابين تقدموهم، ça sera avec plaisir. كونتاكتينو soit par Instagram، soit خلونا في les commentaires لتحت. Donc voilà، c'était tout pour moi، c'était لطفي. J'espère عجبتكم la vidéo تاع اليوم. Si c'est le cas، n'oubliez pas de vous abonner et de laisser un pouce bleu, ça fait toujours plaisir. C'était tout pour moi. Eda Sedania.